سيد الاكوان. كثير اهلا بالسيد لان جدك محمد سيد الاكوان، وكثير اهلا وسهلا بك بن شعلان، وكثير اهلا وسهلا بك بن شعلان وابن عسل يوم عجل خيل خالو بي نشيل اعلان. ابن عسل يوم عجل خيل خالي وبي نشيل اعلان، ويرحب بكم ابو قصور حسين الماخط النيشان، ويرحب بكم ابو قصور حسين الماخط النيشان. اليوم البيرغ واحد، ها اليوم البيرغ واحد داخل والع بيد، اليوم البيرغ واحد داخل والع بيد، اليوم البيرغ واحد داخل ويا عباس، اليوم البيرغ واحد. حياكم الله، اهلا وسهلا. حياك الله. احسنت. احنا الخيمة الكبيرة هي خيمة العباس. والله ان شاء الله، ان شاء الله البخت كله. ان شاء الله، ان شاء الله بختكم عالي موجود. نحمد الله على ما كان. بس شيخنا صارت شوية شيء خاصة، مو انت معدل معدل، بس انا واجبي انبه على العباس، هو الخيمة الكبيرة هاي. ان شاء الله. هاي من.